تمتع بال4G أورانج وين ما تكون. اليوم أكثر من 60% من التوانسة يتمتعوا بالتغطية 4G أورانج. التغطية مازالت متواصلة وكل يوم تزيد تتوسع باش توصل للتوانسة الكل. معاك في اللي تحبه. أورانج. مساء الخير، اهلا وسهلا بكم على قناه حوار تونسي في موعد جديد مع اي تك. من هنا تشوفوا شوف جديد في عالم التكنولوجيا. نهار الاحد كان الموعد مع نتلينكس داي. نتلينكس داي هو موعد نلقاوه كل عام ينظموه مجموعه من الكلوب نتلينكس يلقاوهم في مجموعه كبيره من الجامعات التونسيه. عمل مشترك نتاع الجامعات التونسيه نلقاوه كل عام في نتلينكس داي. شنو هو التيم؟ كيفاش كانت الامور في الكوليزي؟ كنا حاضرين وهذا هو الريبورتاج. بدعم كبير وكالعاده من طرف اورانج تونيزي كان الموعد نهار الاحد 8 ماي مع نتلينكس داي، ليفينمون اللي تنظموا لاسوسياسيون نتلينكس اللي تنشط في 8 جامعات تونسيه. الرونديفو كان في الكوليزي مع اون جورني مليانه بالفن، بما انه التيم السنه هو علاقه الفن بالتكنولوجيا وكيفاش انه الاي تي على علاقه قويه ومتكامله مع الفن. NETLINX, c'est l'Association nationale d'innovation technologique. Elle était fondée en 2009 à l'INSET. ولات موجودة توا في أكثر من 7 écoles. IZCOM, SUBCOM, INICARTAGE, ANSI et ESA. كما تشوفوا اليوم حاضرين معنا في NETLINX Day 2016 pour la 4e édition. Pour cette année, on a choisi le thème When Technology Meets Art. علاش اخترنا التيم هذا؟ حبينا نوريو كيفاش الار والتكنولوجي سون كومبليمونتير. الموعد انطلق مع 9 متاع الصباح واعتمد اساسا على دي كونفيرونس مع دي بوز ميوزيكال مطوله. من اهم لي تيم سكانير 3 دي، الترموبليوز اوتوماتيك والدي جيينغ وعلاقته بالتكنولوجيا. حاجه بيا في نتلينكس دايز 2016 فيرسيون 2016 اللي هما من لي كونفيرونسي عيطوا لي انا فرحت برشا. علاش؟ على خاطر قربوا الفن للعباد اكثر وحاجه جديده باش نحكي على الدي جيينغ. هما اون جينيرال لي كونفيرونس يحكيوا على دومينات اخرين، على ديسيبلين اخرين. حاجه باهيه اللي حكيت على الدي جيينغ، على الموسيقى اون جينيرال، القرب نتاعها للتكنولوجي والقرب نتاع التكنولوجي للموسيقى، التاثير زوز مع بعضهم. عجبتني ليدي. عملت بيرفورمانس لايف، عملت غي انتربريتاسيون الموسيقى اون لايف. حكينا برشا على الريتميك، حكينا برشا على السورس نتاع الدي جيينغ شنو هو بالضبط، حكينا على الفيتور نتاع الدي جيينغ وين ماشي وشنو هو الريال دي جيينغ. نقطة هامة سجلتها نتلينكس داي هي أنه لأول مرة نحكيو على التكنولوجيات والفن. العادة نحكيو على التكنولوجيا والصحة، التكنولوجيا والتعليم، التكنولوجيا والخدمات. اليوم لأول مرة نهتموا بالدورة متاع التكنولوجيا في النهوض بفن جديد. في اخر السنه الجامعيه تتحرك الجامعه التونسيه، يكون فما مواعيد نعرفوهم بالكدا كيما ايرو داي ولا لي جورني بورت اوفيرت نتاع سوبكوم. في تك نيوز توا باش نركزوا برشا على المواعيد هذه اللي صارت الجمعه اللي فاتت وفي الويكاند اللي فات. تابعوا معنا تك نيوز. مازلنا مع الينسات ومجموعة ليزيفينمون اللي تشهدهم الجامعة هذه في آخر العام. بعد توني روبوتس، بعد سيكوري داي، جاء الموعد مع ايرو داي. الويكاند اللي فات كان الموعد مع اليوم الوطني للطيران في الينسات. ايفينمون من جديد يرجعوا فيه الطلبة المهتمين بتكنولوجيات الطيران، وين كانت فما دي كونفيرونس، دي وركشوب، مسابقات وحتى عروض متاع آخر التكنولوجيات اللي تخص الطيران. Tunisian Aero Day, la journée nationale de l'aéronautique, c'est le fait à des expositions, des ateliers novices, des ateliers techniques et l'équipe technique de la journée. Comme Azeda, les challenges. L'aéro-entrepreneur est une nouveauté pour cette édition, dédiée les intéressés par l'entrepreneuriat et en même temps par le domaine de l'aéronautique. On a aussi le challenge gaming pour les amateurs de jeux vidéo et on a aussi les challenges techniques de la journée, l'aéromodélisme. On a aussi l'aéro-challenge ici, à l'auditorium et Researchers, un nouveau challenge en
en exclusivité pour cette édition. Donc c'est un espace d'échange de l'arbre d'école pour les passionnés de l'aéronautique et d'aéromodélisme où non seulement ça, avec les nouveautés de cette édition, plusieurs axes. Pour les nouveautés et les expositions, on a le pôle aérospace pour les passionnés de l'espace et tout ce qui est en rapport avec l'aérospace. Donc on a des associations, on a des passionnés par l'aérospace, des projets qui jouent les présentés au Hamran al-Hné. ما فماش حاجه تنجم تعطينا انتربرونور هايل بالنسبه للمستقبل قد انك انت من الصغر نتاعو تعلموا كيفاش يخدم على ستارت اب. هذا هو الهدف نتاع ليفينمون اللي صار في سيزام الويكاند اللي فات. الموعد كان مع ستارت اب تونيجين تينز وين تلموا دي ليسيان وتقابلوا مع دي انتربرونور وتقابلوا مع ناس مهتمين بالانتربرونيا باش يعلموهم ويوريهم كيفاش يكونوا حاضرين اكثر باش يلقاو حلول للمشاكل نتاع الكوميونيتي نتاعهم. ايفينمون نظموا جي سي اي انوفيشن مع سيزام. الايفينمون هذايا التلامذه اللي يقراو في الليسي من الاول باش تصير كونفيرونس سكسس ستوريز باش يجيو 3 انترفونون من بعد باش يصير ورك شوب يخرجوا فيه لي بروبليم اللي موجودين في بلادهم كو سوا في الليسي ولا في المجتمع نتاعهم وابارتير من لي بروبليم هذوكا يخرجوا دي سوليسيون. من بعد يصير ورك شوب ثاني يخرجوا ليدي نتاع لي بروجي نتاعهم. من بعد يعملوا البريزونطاسيون نتاعهم والليكيبات الوالا بيان سور عندهم دي بري. ليفينمون هذايا ما يقفش غاديكا. من بعد نلموا لي بروجي كل اللي صاروا ونعطيهم للبلديه باش هكاك البلديه تعرف لي بروبليم اللي موجوده في بلادنا ولا في الليسيات نتاعنا وعلاش لا يكونوا لي بروجي هذوما نهار سوليسيون للبلاد هذايا. في سوبكوم الابواب ما تتسكرش، الابواب ديما مفتوحه. في وسط الجمعه اللي فاتت كان الموعد مع جي بي او 2016 لي جورني بورت اوفيرت نتاع سوبكوم وين كان فما موعد بالنسبه لطلبه سوبكوم مع دي سبيسياليست دي ليدر في شركات كبرى في تونس. الهدف كالعاده بالنسبه لسوبكوم هو تسهيل العلاقه بين الطلبه نتاعها والاخصائيين لي بروفيسيونيل اللي يخدموا في قطاع الاتصالات. الناس هذوما بخبرتهم ينجموا يحكيوا مع الطلبه نتاع سوبكوم ويفهموهم الواقع نتاع المهنه هذيا ما يسهل المستقبل بالنسبة للانجينيور. الجي بي يو 2016 هي تظاهرة سنوية تنظمها المدرسة. السنة كان التيتر تاعها Bridging the gap entre l'université et l'industrie. هو on ouvre les portes de l'université aux industriels. شفتوا ثم لي ستاند de plusieurs industriels يجيو باش يحكيوا مع الطلبة concernant les stages, les PFE, les projets de fin d'études. Au cours de la journée, il y a des conférences. Les conférences à des soft skills, des études de communication, comment savoir être, savoir vivre. Alors ça veut dire parce que l'ingénieur c'est pas seulement technique qui doit être formé, mais il doit être bien formé aussi dans ces aspects-là. كانوا حاضرين بحذانا دي كونفيرونسيي دي انفيتي دو كاليبر كيما سي لطفي سايبي كيما سي دياب الطيفه سي سامي السويري وربطنا بدي ورك شوب اللي هما باش يكونوا لا كلي دو لا ريوسيت اسوري بار مدام سنة مستيري سي علاء الدين عزيز. دونك ليفينمون هذا كان فرصه لينا فرصه للشباب باش يقابلوا لونتربريز باش يقابلوا الاندستري بفضل الشركات اللي مدعمتنا ديما واللي تكون ديما حاضره بحذانا في ليزيفينمون هذا. حبينا نعبروا على طاقه الشباب الموجوده، حبينا نوريو للناس اللي لا ترانزيسيون انتر ليكول اي لونتربريز مهمه برشا اللي هي لي سوفت سكيلز لازم يقف عليهم الانجينيور ويكونوا مهمين في حياته. السنه شاركنا في جورني بورت اوفيرت دو ليكول سوبكوم والسوجي هو كيفاه نقلوا من هو ما بين عالم الصناعي وعالم المدرسه ولا اليونيفرسيتي بصفه عامه. دونك علاش السوجي هذا داكتواليتي؟ نعرفوا ليكول سوبكوم اللي هي الليدر في الفورماسيون دي زيليف انجينيور في الدومين تاع التليكومونيكاسيون. اما المهم هو انه المهندس يخرج من سوبكوم يبدا عنده سكون ابل لومبلويابيليتي، معناها يبدا عنده فرص تشغيل متاحه ليه. هو شنو هو نقربوا ما بين الكاليتي نتاع الفورماسيون نتاع المهندس من سوبكوم والبزوان
نتاع الموند اندستريال. ان ايفينمون خارق العاده ويلزم برشا جامعات اخرين يعملوه ويفكروا يعملوه لانه الايفينمون هذايا يحط ليتيديون لانجينيور اليوم ولا اللي متخرج جديد دون لو كادر دو بروفيسيونيل. اول حاجه يدخلوا دون دي سيسيون دو نتوركينج مع الشركات اللي هي ممكن غدوه باش تستوعبهم وتعمل لهم ريكروتمون. واحنا ك دي اكسبير اون تو سكي اكومبانيمون تاع لي جون هذوما في المشروع نتاعهم. نعملوا ان بو دو منتورا نقدموا لهم شنو هي المشاكل اللي نجموا غدوه يتعرضوا لها كومون هما يل بوف ديباسي سي زوبستاكل هذوما. انا شخصيا اليوم حكيت مش على لي زوبستاكل تكنيك نتاع الميتي مي حكيت اكثر على المشاكل اللي اليوم الشباب نتاعنا يتعرض لهم في الخدمه اللي هما مشاكل نتاع دي ريلاسيون مشاكل ريلاسيونيل ايموسيونيل اللي مالوريزمون ماناش قاعدين نقريو فيهم في الجامعات. لي جورني بورت اوفيرت في سوبكوم مثلت فرصه باش الشركات زاده اللي تربطها علاقه شراكه مع الجامعه هذيا باش يكونوا حاضرين يقربوا اكثر واكثر للطالب، لكن زاده كانت فرصه للطلبه باش يوريوا الخدمه نتاعهم اللي خدموها على امتداد عام كامل قدام دي بروفيسيونيل. شكون يعرف بالكشي فما شكون منهم يصطاد الافكار هذيا ويخليها مشاريع قابله للتسويق في المستقبل. هاتيك بالنسبه لليوم وفات. شكرا لكم على حسن المتابعه. تحيات محمد علي السويسي. خليكم على دقيقه اورانج الى عسلامة ومرحبا بكم من جديد في كوتش 4G اورانج. حكينا على 4G وفهمنا شنو توفر لنا وشنو ما لي زافونتاج نتاعها. واللي يقول ريزو موبيل 4G يقول ايكيبمون ابروبريي. دونك اليوم باش نحكيو على برودوي اورانج اللي يخليوك تتمتع بلينمون بال 4G وين ما تكون ومهما كان البودجي نتاعك. نبداو بالكلي 4G اورانج اللي تخليك كونيكتي على اورديناتورك في الدار في القهوه في الفاك وين ما تكون. الكلي 4G تنجم تكون كومبيني مع روتور 4G اورانج واي في دوك وهكا تبارتاجي الكونيكسيون نتاعك مع حبابك واصحابك. وللعائله عندك الفلاي بوكس 4G اورانج اللي توفر لك انترنت وتليفون فيكس بالوقت دوب ما تبرانشيه. هكاك تنجم تكونيكتي عليها ريسبتور التلفزه الاورديناتور تابلت والا سمارت فون وتقعد الكونيكسيون فلويد. اون بلوس الفلاي بوكس نتاعك تنجم تهزها معاك وتبرانشيها وين ما تحب. اورانج توفر لك بليزيور زوفر كلي 4G وفلاي بوكس 4G تتماشى مع لي بوزوان والبودجي نتاعك. وتوا باش نحكي لكم على سمارت فون. لي بوتيك اورانج يوفروا لكم باليت كبيره نتاع شوا تتماشى مع لي بوزوان ديوتيليزاسيون والبودجي نتاعكم. اخترت لكم منهم سامسونج جي 1 ايس في او، سامسونج جي 2، Huawei GR3, Lumia 640DS, iPhone 6S, iPhone 6S Plus et les derniers Samsung Galaxy S7 Edge ou l'S7. وخليت لكم le meilleur pour la fin, le pack Orange Dive 4G. L'Orange Dive 4G, smartphone double puce ou très performant. taille نتاعو compact, بإكران 4.5 pouces يخليك تنجم تلعب وتتفرج بالمرتاح. فيه زاد اباري فوتو 5 ميجا بكسل تخليك تتمتع بكاليتي نتاع تصاور هايله. هذا الكل ابارتيغ دو 99 دينار اكاو. وكان تحبوا تلقاو اي واحد من لي برودوي اللي حكيت لكم عليهم والا اكثر تنجموا تمشيو لاقرب بوتيك اورانج. مي نقول لكم اتري بيانتو في كوتش 4G اورانج وديسي لا اقعدوا كونيكتي معنا. تمتع بال4G اورانج وين ما تكون. اليوم اكثر من 60% من التوانسه يتمتعوا بالتغطيه 4G اورانج. التغطيه مازالت متواصله وكل يوم تزيد تتوسع باش توصل للتوانسه الكل. معاك في اللي تحبه. اورانج.